أنت قلق يا ولدي، ماذا هناك؟ أريد الزواج يا أمي، ولا أجد الفتاة المناسبة. هذه ليست مشكلة، هناك فتيات كثيرات مناسبات للزواج. هل تعرفين واحدة مناسبة؟ فاطمة بنت صالح. هذه غير مناسبة، إنها فقيرة لا مال لها. ما رأيك في زينب بنت عبد الله؟ نعم، هي من أسرة غنية، ولكني سمعت أنها غير جميلة. هناك هدى بنت عبد العزيز. سمعت أنها ذات مال وجمال، ولكني أريد الحسب والنسب. تريد المال والجمال والحسب والنسب، هذه لا تحقق السعادة. ما الذي يحقق السعادة إذن؟ إذا أردت السعادة فعليك بذات الدين. ذات الدين، أحسنت يا أمي. هذا قول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: فاظفر بذات الدين.